السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد و vlog جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا ال vlog هذا من مرجان. كما كتشوفوا هنا بديت لكم عند هاد مول الاواني، راه في الباب ديال المرجان. كي كتدخلي على المرجان عنده داك الفريقات هكذا بالطبيقات ديال الزاج، عنده هاد الطبيصلات ديال الكيك ولا فراقات ديال الكيك، عنده داك الفرارق ومبخره ديال الزاج حتى هي بالمريشات ديالها، عنده الطبيصلات اللي تا هما من التحت جايين هكا ovale تا هما زوينين البنات. المملحات كاينين هاد الفراقات كل وحده بوحده تا هما الصفوف الشباكيه بزاف تستعملوهم في رمضان هكذا. وكاينين هاد الفراقات هادو اللي طبيقه فوق طبقه تا هما غزالين ديال كريستال واعرين البنات، زوينين بزاف. وكاينين هادو في الكرونه حتى هما زوينين، جاي هكا service في الكرونه، كاينه الكبيرة والصغيرة وغاديه حتى الصغيرة كاع. المهم تحتاجوا هكذا في رمضان. هنا كما شفتوا صافي دخلت المرجان لداخل، بديت لكم هاد الطبيصلات هادو صراحة زوينين، وكاينين الالوان زوينين، كاين ال gris، كاين علاش ما قلبتي الالوان كاينين، كاين ال gris، كاينين هادو على حساب ورقة ومذهبين من الجناب. والثمن كما كتشوفوا كاينين 44 درهم، كاينين 14 درهم، كاينين 15 درهم، على حسب الاستطاعة ديال كل واحد، الضعيف يشري واللي عنده يشري. المهم الاثمنه زوينين بزاف ودايرين ال solde. كاينين شي هميزات البنات اللي واعرين حاطينهم، كاينين هميزات في المقيلات، كاينين هميزات هكذا في واحد الجبيبنات، كاينين المهم غادي نصورهم لكم. وكاينين هنا هادو الطباصل الفرقات ديال الكيك حتى هما، وكاينين هادوك غرقين ديال الشلاضه، كاينين داك القصيعات هادوك راهم بحال القصيعات الفوق يصلحوا السكسو هكا الا درتو السفه. المهم زوينين بزاف، يتستعملوا بزاف ديال الحوايج. وهادو البنات راهم حتى هما هميزات كما كتشوفوا 19 درهم، راه دايرين كثار من 19 درهم صراحة. فعلى برا انا سولت عليهم دايرين كثار من 19 درهم، وراه كبيرين ما يبانوا لكمش صغار، فيهم داك الذهبي لداخل، فيهم الكحل، فيهم الابيض، فيهم هادو اللي باللوان حتى هما زوينين بزاف. وهنايا زليفات ديال الحريره كما كتشوفوا كاينين ب 17 درهم، كاينين ب 22 درهم، كاينين ب 19 درهم، على حسب استطاعه كما قلت لكم ديال اي واحد. وهادو راهم كبارين وكبيبرين شوية زعما ماشي صغار، داكشي علاش دايرين لهم 12 درهم، 19 درهم، 22 درهم، على حسب الحجم. وزوينين بزاف وفيهم الالوان كما كتشوفوا، فيهم الصفر، فيهم الذهبي. هنايا هاد ليمون ديال الكيك حتى هما زوينين البنات، وكاينين اللي تقيقلين وكاينين اللي خفاف، والثمن كيبقى على حسب ال qualité. كما كتشوفوا 49 درهم، 59 درهم، دايرين 25 درهم على حسب. وهادو ديال الزاج راه معروفين حتى هما ديال الكغاطان. هنا كما شفتوا جبتكم لهاد ليمون هادو ديال السيليكون، وداك الشيتات ديال السيليكون والقطاعات ديال البيتزا، هادشي كلشي كيتحتاج في رمضان. هاد ليمون ديال السيليكون زوينين بزاف، دريسيو فيهم شليضات، دريسيو فيهم هكذا في الصيف la glace، كيجيو زوينين بالحجم عائلي. المهم زوينين بزاف، انا كيعجبوني. وهنا كاينين هاد الخشيبات هادو، كاينين تستعمليهم قراطه وتحطي عليهم المملحات حتى هما زوينين بزاف، كاينين 79 درهم، 95 درهم، على حسب الكبر وعلى حسب. صافي هنا كما شفتوا معايا صراحة كلشي زوين، وحاطين شي حويجات هميزات بحال هاد السوينيات هادو هميزات البنات ب 129 درهم، المهم قلت 30 درهم، 130 درهم. صراحة زوينين زوينين بزاف، راه كانوا دايرين لهم ناقصين فيهم 20 درهم، كانوا دايرين لهم 150 درهم، وصلهم 20 درهم. هاد جبيبنات هادو دايرين 49 درهم، 39 درهم، زوينين حتى هما وكبيبرين هكا، تخلطوا فيهم الكيك، تخلطوا فيهم الشلاضه بزاف ديال. المهم كتحتاجوا في الكوزينة احسن داك البانيويات ديال الميكا، انا ما كتعجبنيش الميكا في الكوزينة، كيعجبني المهم كنخدم في داك الجبنات ديال الزاج كيجيوني زوينين. صافي هنا كما قلت لكم هنايا، وكاينين داك الطبيصلات اللي من الفوق حتى هما غارقين زوينين، كاين فيهم الابيض، كاينين الابيض والكحل. كاين ال gris والابيض، وهاد الجبيبنات فيهم الابيض وفيهم بحال داك المخدر. هادو هما المقيلات اللي قلت لكم حتى هما solde، دايرين لهم شي 230 درهم حتى هما زوينين. ثلاثة ديال المقيلات الصراحة راه ميزات، راه كيكونوا دايرين اكثر، راه غير وحده كدير بهذا الثمن هذا. كما كتشوفوا هادوك معلقينهم حتى هما فيهم ثلاثة، وهادوك حاطينهم في السلات 259. سمحوا لي راني غلطت في الثمن، 259 كما كتشوفوا. زوينين والله العظيم زوينين. حنا على ابواب رمضان هكذا كنحتاجوا المقالي، كنحتاجوا الزلايف، كنبغيو نبدلو في رمضان. انا بعدا بالنسبة ليا كنبغي نبدل. هنا كاينين هاد المقيلات هادو تا هما فايته انا واخده منهم، زوينين وكيطلعوا البغرير غزال. هنا كاينين هاد الطنيجرات في الكرونه تا هما ولا في الاحمر بالغطايه ديال الزاج وتقيقلين زوينين بزاف. تا هادو دايرين فيهم ال solde، تا هما راهم هميزه، هما وداك الكاسرولات ديال inox تا هما صراحة هميزات. وكاينين هنايا كاين داك الخلاط ولا ال mixeur تا هو دايرين له ثمن مناسب صراحة زوين، راه كيكونوا دايرين اكثر من هذا الثمن هذا. المهم ناقصين في الاثمنه. هذا ال mixeur هذا دايرين له 119 درهم صراحة زوين. هذا دايرين له فيه داك ال mixeur وفيه الطراب الكهربائي ديال الكيك، دايرين له 199 صراحة مزيان. فيه ربعه ديال البياسات. وهادو العجانات حتى هما زوينين صراحة، انا عجبتني داك الكرونه. هنا دايرين هاد الغطيوات هادو فيهم ال solde حتى هما، كاينين الرقاق شوية، كاينين الغلاط، كاينين ال moyen، المهم على حسب كل واحد. هاد الغطاوات هادو الرقاق صراحة واخا رقاق كيسخنوا زوينين زوينين بزاف صراحة زوينين. فيهم الكرونه، فيهم هكا ال marron، فيهم الاصفر، فيهم المهم جميع الالوان فيهم كما كتشوفوا معايا صراحة زوينين. وهنا هاد المخد هادو كيعجبوني انا، ان شاء الله دابا ندي منهم شي ثلاثة زوينين بزاف. هكذا كتحطيهم فوق الناموسيه، ملي كتلمطي الناموسيه كيجيو زوينين. هادو تا هما فيهم ال rose، فيهم الكرونه، هادو تا هما غليظين، هادو غلاض زوينين. شوفوا الثمن راه حتى على حسب ال qualité، كاينين الغطاوات اللي غلاض راه زايدين الثمن شوية، واللي شوية راه دايرين لهم ثمن مناسب. وهاد الطبيلات هادو تا هما زوينين، كاينين مدورين، كاينين مربعين، عجبوني الصراحة غزالين. تحطيهم هكا في الباب في الجنب ديال الصالون اللي كان عندك صالون رومي، تماشاو لك معاهم هاد الطبيلات هادو كيجيو زوينين بزاف كما كتشوفوا. كاينين هادو تا هما زوينين عجبوني، كاينين داك المثلثين. هاد الطبيله هادي تا هي تجي في الكوزينة تجي غزاله. صافي. وهنا هاد الفوتو هذا شاركت معاكم. المهم خطفت لكم القطع من كل بلاصة شوية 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 باش ما يجيكمش الفيديو طويل، وان شاء الله الا وليت مرة اخرى غادي نولي نصور لكم. وكاينين كما شفتوا هادو الطبيلات اللي شاركت معاكم في الاول، جميع انواع الطبيلات كاينين، كيتمشاو هكذا بالثلاثة كيجيو زوينين. وهاد الزريبيات حتى هما دايرين فيهم ال solde 199 درهم، راه صراحة زوينين والله العظيم الا زوينين. الزريبيات زوينين، انا كيجيو فشي séjour، بيت النعاس، بيت الماكلة. كاينين داك الطابيات حتى هما فيهم الالوان والاشكال، كاينين الطابيات ديال الكوزينة حتى هما زوينين. وهاد الغطيوات حتى هما غلاض البنات، هادو زايدين الثمن على هادوك الاولى اللي وريتكم، زوينين هادو غلاض ومتان زوينين الصراحة، وكيسخنوا تغطي غير بغطا وحده الله يجعل البركة. وهادو اللي من الفوق هادو رقاق شوية حتى هما ناقصين لهم الثمن على هادو. المهم اللي قريب عليها مرجان تمشي، راه كاينين هميزات واعرين البنات والله العظيم الا كاينين. وراني ما نسيت ما صورت لكمش الحوايج ديال الدراري الصغار، راه دايرين غير ب 70 درهم 60 درهم، والله الا كويطمات كيحمقوا، كويطمات وهكذا كبيبطات زوينين. راه ما صورتكمش، كانت داك الجهة اللي فيها ال solde عامرة بزاف، ما لقيتش كيفاش ندير نصور، عييت نتسنى تخوا ما خواتش. اللي قريب عليها مرجان غير تمشي، راه كاينين هميزات واعرين. هنا كما كتشوفوا هاد الحقيبات هادو ديال السفر كاينين حتى هما فيهم الوان واشكال، كاين الصفار، كاين الخضر، كاين ال violet، كاين اللون اللي عجبك، كاين الكحل، كاين الكرونه كما قلت لكم، كاين ال rose، كاين الابيض، جميع الالوان. اللون اللي قلبتي عليه غادي تلقايه. صافي كما شفتوا هنايا غادي نسالي معكم الفيديو. غادي نقول لكم عاونوني بال partage وال like والاشتراك، الله يجازيكم بخير. هنا كما شفتوا اخر حاجة صورتها لكم هما السيشوارات وهاد البلاكات. غادي نقول لكم استودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله.